السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا بخير إن شاء الله. النهاردة هناخد درس جديد بيتكلم عن إيه؟ بيتكلم عن السكاتر. إيه هو السكاتر ده؟ يعتبر هي حاجة بديلة للفورست، عشان في ناس كانت بتواجه مشاكل في تسطيب البرنامج ده على الماكس، خاصة إن هو يعني بعد كده في الفيرجنز الجديدة بتاعت الماكس إن هو ما كانش مجاني. تمام، فإحنا هنستخدم حاجة بديلة له، هي بتنزل أوتوماتيك مع الكورونا والفيري للناس اللي بتشتغل على الكورونا او الفيري. دي حاجه اصلا بتنزل معاهم، خاصه فيري 6 والكورونا ابتداء من 9 10 او 11. طيب انا بستخدم كورونا 11. تمام، طبعا نفس الكلام اللي هنقوله النهارده على الكورونا هو اللي هيتقال على الفيري. تمام، فاللي بيستخدم الفيري طبعا ما يقلقش وبرضه يقدر يحضر معانا الدرس ده، عشان خاطر برضه يستفيد ويشوف ازاي التكنيكس بتاعت الشغل بتاعنا. تمام، على السكاتر. طيب فين السكاتر او بينزل ازاي معايا؟ هو بينزل عباره عن الثلاث خانات دول. تمام كده اهوت. الخانات ديت اللي هي كرييت كاوس سكاتر، او هنا اوبن كاوس سكاتر ليستر، او هنا فيزيت كاوس سكاتر الهيلب، يعني بتاعت الهيلب ديسك والكلام ده. طيب ده كده الثلاث اوامر او ثلاثه اوبشنز الخاصين بالسكاتر بتاعتنا. طيب انا كنت عامل اصلا فايل كده، او يعني جايب سين جاهز. تمام، يا دوب عملت فيه الاضاءه وحطيت فيه شويه الشجر والعشب بتاعنا ده اللي بالرندر بتاعنا ظهر بهذا الشكل. تمام، زي ما حضراتكم شايفين، عباره عن نجيله وفي شجر، وممكن كمان تضيف عليه اي حاجه انت عايزها. تمام، طيب انا والله مثلا دلوقتي لو انا دوست قلت بي اللي هو البرسبكتيف بتاعي مثلا، وجيت قلت والله انا عايز امسك ايه، اعرف ايه هو اللي هو السكاتر بتاعي. طيب انا مبدئيا كده تمام بجيبه منين او بشتغل ازاي؟ يعني انا مثلا الايقونه دي بجيبها ازاي؟ بقول له والله عندي طريقتين. تمام، اول طريقه، تمام، وديت انا يعتبر ما بشتغلش بيها. تمام، بس هاجي بس برضه نعرفها مع بعض. اول حاجه بقول له والله في حاجه اسمها هنا كاوس سكاتر. تمام، بدوس عليها من اول خانه خالص. تمام، باجي اقول له والله كاوس سكاتر، وبقول له اعمل لي ايقونه بهذا الشكل. وبعد كده بخش اجي اقول له اديني بقى ايه القوائم بتاعتك وعرفني عليها. تمام، دي اول نقطه. تمام كده اهو. طيب الطريقه الثانيه منين؟ الطريقه الثانيه وليكن مثلا انا هفتح الكوزموس براوزر. تمام، ودي برضو بتكون موجوده ابتداء تقريبا يعني من الفيري 5 و 6 اعتقد يعني. تمام كده اهوت. وهاجي اقول له والله دخلني هنا اهوت على المودلز. في هنا اهوت حاجه اسمها عندي بريسيتس. تمام، او يعني حاجات جاهزه. تمام، في دي دلوقتي هاجي اقول له في عندي هنا بريسيتس، ودي بتنقسم معايا لقسمين: سيرفيسز وسبلاينز. تمام، البريسيتس مجرد ان انا ادوس عليها تمام بيجيب لي الاثنين دول مع بعض. طيب يا باشمهندس دلوقتي الحاجات ديت يعني صغيره قوي، يعني ايه يعني في حدي كام خانه او كام مثلا كام اوبجكت اقدر ان انا استغلهم؟ هل في امكانيه ان انا ازود عليهم؟ اه، في امكانيه ان انت مش تزود عليهم، ولكن تستخدم حاجات كتيره جدا. اي بلوك، حتى لو بلوك عادي جاهز انت جايبه من على النت مثلا، وليكن بلوك عشبه، زي مثلا ما هنشوف دلوقتي. لو انا مثلا عايز ادخل الاوبجكت ده، بس ممكن نشيل الاول ايه، نعمل حركه نشيل الجراس دي كله خالص، او اللي هو الايقونات بتاعتنا دي كلها. طبعا هتتشال معانا الشجر والعشب بتاعنا مجرد ما بتشيل الكلام ده. طبعا ايه الكلام ده، او ايه الكام اوبجكت دول اصل الشجر اللي هو مستخدمهم اصلا اوتوماتيك لما بتعمل ميرج. طب هنشوف ازاي الكلام ده، هنشوف دلوقتي. وهاجي اقول له والله رجعني تاني للمنظر بتاع اللي هو السين بتاعي، وهقول له ريندر عادي عشان اتاكد بس ان مفيش حاجه موجود عندي من عشب واشجار وخلافه. تمام كده، تمام جدا. دلوقتي ده شكل الصوره. طبعا انا ما كملتش ريندر، هتلاقي فيه نويز طبعا كتيره، بس انا ما يهمنيش ان انا ايه ارندر الصوره ديت لحد الفاينل بتاعها يعني. ولكن انا بس يهمني ان انا اتاكد ان مفيش اي شجر خالص، ومفيش اي جراس او اي نجيله موجوده عندي في الشغل بتاعي. كلها مجرد صخر او رمال يعني عاديه خالص تماما، مفيش فيها اي حاجه. الاضاءه، السماء،
الشغل ده كله. طبعا في درس تاني ان شاء الله هناخد ازاي نعمل سحب وازاي نعمل الاضاءه بطريقه متقدمه زي كده في الكورونا ان شاء الله رب العالمين. بس احنا دلوقتي هنبقى مع السكاتر. طيب دلوقتي احنا هندخل بقى دلوقتي الشغل بتاعنا، مثلا وليكن انا عايز مثلا ادخل حاجه زي كده، تمام، ولا ايا كان اي حاجه زي دي. هاجي اقول له والله دخل لي مثلا وليكن حاجه زي دي، تمام كده اهو. هتاخد طبعا وقت هنا، بيجي يقول لي اهو بيحمل معايا، دخل على طول ثانيه الا ثانيه، يعني حاجه خفيفه ما شاء الله يعني. وده كده شكل الجراس. بس احنا للاسف المفروض نعمل كنترول سي او نمسح الكلام ده مره ثانيه، تمام، عشان خاطر المفروض نبقى ماسكين الاوبجكت اللي احنا هندخل عليه على طول اوتوماتيك النجيله بتاعتنا. ادي كده دخلناها، تمام، اهو بيحمل. ادي كده دخلت، وهتكمل او هتمشي، هتكون مستقره على، هيبدا يظهر بعد كده الشغل بتاعنا على المجسم، على الاوبجكت بتاعنا. هيبدا يظهر النجيله بتاعتنا على المجسم بتاعنا اهي، تمام، زي ما حضرتك شايف. طيب نبدا بقى نخش على القوائم بتاعتنا ونقول يعني ايه الكلام ده. طبعا احنا كده عرفنا ازاي بندخل الاوبجكت بتاع الجراس بتاعنا على المجسم بتاعنا، وازاي بندخل اللي هو الايقونه بتاعتنا، او بنعمل الايقونه بتاعتنا عشان خاطر ندخل منها الجراس. هنا بقى بنخش بقى بنيجي نقول له هنا الاوبجكت، في اول قائمه عندنا ان هو اسمها الاوبجكت، ودي بيقول لك ان اول خانه فيها او اول جزئيه فيها اللي هي الاوبجكت اللي انت ماسكه ده، تمام، هو ده اللي بيبقى موجود في الخانه الاولانيه. يعني ده بيقول لك انت عايز تحط، يعني بمعنى اصح كده بيقول لك هنا انت عايز التارجت بتاعك يكون ايه اللي انت تحط عليه الجراس بتاعك، تمام. بامكانك ان انت تضيف لو عندك اوبجكت تاني، تمام، تضيف عليه الكلام ده، تضيف عليه يعني الزرع بتاعك، او ان انت ممكن تشيل من عليه الزرع بتاعك. فهمتني ازاي؟ طبعا ده هنا اهوت اهو اتشال على طول الزرع بتاعنا. طيب ده كده هنعمل بس كده كنترول زي عشان خاطر ايه نتاكد بس من الشغل بتاعنا، تمام كده. وكده يبقى عرفنا ان انت عايز تضيف او عايز تشيل من عليه اوبجكت، من على الاوبجكت بتاعك الزرع بتاعك. طيب تمام. او ممكن انت بقى هنا تمسك الاوبجكت بتاعك اللي انت عايزه وتدخله، تقول له والله انا عايز مثلا زي كانك بتعمل سيلكت باي نيم، وتدخل الناحيه ديت اللي هيبقى فيها اللي هيطبق عليها الجراس، والناحيه ديت اللي هي الاوبجكت بتاعك اللي موجوده اصلا يعني، تمام كده اهو، اللي هي من غير جراس. فاحنا هنكتفي مثلا بالاوبجكت بتاعنا ده وليكن بهذا الشكل، تمام. وهنيجي نقول له والله هنا هو الجزئيه الثانيه بتاعتنا الانستنسد موديل اوبجكت، تمام، اللي هو الاوبجكت اللي معمول لها انستنس اصلا، تمام، اللي هتخش معاك وتطبق على الموديل ده، تمام كده اهو. بمنتهى البساطه هم دول الاوبجكت اللي هو اصلا بيدخلهم لك لوحده اصلا. انت لو دوست بي، تمام، ورحت على بجانب الاوبجكت بتاعك ده، تمام، هتلاقي فيه المفروض ان هنا في زرع. ثواني واحده، بيدخله لك هنا اهوت، بيجي يقول لك والله يعني مثلا انا لو دوست كنترول ايه اهو، ده هنا اهوت الاوبجكتس بتاعتك اللي هي المفروض هو واخد منها بنسب عشوائيه، تمام، اهي اللي واخد منها بنسب عشوائيه. يعني انت مثلا لو دوست زي اهو، هيقول لك ادي النباتات اللي هو مستخدمها عشان خاطر يعمل لك تشكيله الجراس بتاعتك، اللي هي شكل اللي هي في الاخر بيطلع لك المنتج ده، تمام كده اهو. فلو جيت طبقت مثلا الشكل ده، تمام، هتلاقي فيه زرع اصفر وفيه ورود وفيه نجيله خضراء وكلام زي كده. طيب في عندك ادي اهي اللي هي النجيله نفسها. كل الكلام ده هو ده اللي بيكون مطبقه لك عندك على الاوبجكت بتاعك. فهمتوا؟ تمام جدا، ممتاز. طيب انا يا سيدي بقى عايز اجي اقول له والله لا، نرجع تاني للقائمه بتاعتنا. هاجي اقول له يبقى دي كلها الاربع خانات دول او الاربع اوبجكت دول، هم الاربع اوبجكت دول ومحطوطين بنسب معينه. يعني انت لو مسكت كل اوبجكت لوحده هتلاقي في حاجه اسمها فريكونسي، تمام، محطوطه بنسبه معينه. انا مثلا حاططها بنسبه 5%، بعد كده هنا بنسبه 1% مثلا، ونسبه 1 ونسبه 7/10 وهكذا هكذا. تبدا ان انت تغير في النسب دي زي ما انت عايز. لا انا عايز النسبه ديت تبقى اكتر مثلا وليكن
من النسبه اللي فوق منها ولا اللي تحت منها. ابدا ان انا العب بالنسب بتاعتي، عايز الورد اكتر ولا العشب اكتر ولا اللون الاصفر اكتر من اللون الابيض، ولا يعني فهمتني ازاي؟ طيب تمام جدا. طيب هنرجع تاني للكاميرا، وانا شايف يعني دلوقتي النقط اللي هي او المربعات البامبا ديت او اللون ايا كان اللون بتاعها، فيه بامبا، فيه اللي هو نفس الاوبجكت ديت، نفس الوان الاوبجكت ديت. تمام، انت لو جيت غيرت اللون هو طبعا بيدخلها لك بلون ستاندرد بتاعه على حسب ما هو بيدخله لك. تمام، فانت بتيجي تقول له والله انا مثلا هيديني ريندر، فهرندر اشوف الشكل بتاعي، طبق لي الشكل بتاعي ازاي. تمام، وهنقدر نعمل فيه ايه، او ازاي ان احنا نقدر نشكله زي ما احنا عايزين. هندوس ريندر وهنرجع لحضراتكم تاني. طيب يا شباب، زي ما انتم شايفين كده، او ده شكل النجيله. طبعا انا ما كملتش ريندر برده للاخر عشان انا برندر ريزوليوشن عالي عشان خاطر نبقى شايفين مع بعض تفاصيل الصوره اكتر من جوه، حتى لو مش كامله ريندر. تمام، ولكن هنا دلوقتي العشب تقريبا كاسه كل المشهد اللي عندي. طيب انا مش عايز كده، مثلا انا عايز ان انا يعني اخلي جزء وجزء، مش كل الاجزاء برضو. تمام، او الجبال دي مثلا استثني الجبال منها. في طريقه ان انت طبعا لو انت عامل الاوبجكت، مقسم الاوبجكت دي، مثلا لو البوليجونز دي لوحدها دي اتاتش، دي اتاتش، ودي كده دي اتاتش، والارضيه لوحدها دي اتاتش، ممكن طبعا تعمل ايه، تختار البلان فقط وتسيب الباقي. لكن انا في حاله زي كده مثلا كل جزء عندي، تمام، عندي معمول بهذا الشكل. تمام، فدي برضو هنشوفها واحنا ماشيين في الشرح. فدلوقتي هنا يعني ده هيبقى شكله كده بدون، يعني عمل لي نجيله بدون تعب، يعني ان انا مجرد بس دوست على السكاتر، دخلت العشبه اللي انا عايزها، تمام، او الشكل اللي انا عايزه، كسالي كل الشغل خالص تماما بالعشب المطلوب. طيب انا دلوقتي مثلا نخش نكمل على الباقي. هقول له والله انا دلوقتي بقى يعني ده كده بالحاله الراندوم بتاعتها بدون ما اغير فيها. طيب في بعد كده بقى بيقول لي دلوقتي حاجه اسمها سكاترنج، السكاتر ليستر. تمام، وده اللي هو النوع اللي هو الجراس بتاعنا الموجود، او اللي هو الاسم اللي هو ده اسمه نوت بهذا الاسم. تمام، فهتلاقيه هو حاطط لك بهذا الشكل، اللي هو بدل يعني حاطط لك هنا القوائم كلها، بدل ما تستخدم كل القوائم ديت، تمام، اللي احنا هنشوفها مع بعض. تمام، لا هو حاططها لك كلها هنا. تمام، فمش لازم، يعني يفضل ان انت تكون شغالها من هنا افضل، يعني عشان تحس ان او تبقى شغال قدامك كل حاجه ما تفوتش منك نقطه مثلا. تمام، طيب ده كده بالنسبه للسكاتر ليستر، زي بالظبط ايه اللي هو الليستر بتاع الاضاءه اللي كانت في الفيري وفي الكورونا برضو بنفس الفكره اهي. زي مثلا الكورونا ديت كورونا ليستر. تمام، عندنا هنا في لايتس، في كاميراز، وفي الديسبيسمنت، في كل الكلام ده اللي احنا شغالين عليه. طيب فانت برضو بتقدر ان انت فيها كل القوائم بتاعه اللايت، او كل الخصائص الاوبشنز بتاعه اللايت اللي انت حاطه، مثلا كورونا سان، في عندك هنا الانتنستي، وفي عندك هنا السايز، وفي عندك الشادوز، كل حاجه خاصه باللايت بتاع الفيريس، او عفوا بتاع الكورونا سان. تمام كده، تمام جدا. فدي نفس فكره دي. طيب في حاجه بقى عندنا هنا هو اللي هي هنا بتيجي تقول له والله انا عايز انيبل او ديسيبل. تمام، فهنا لما بتعملها انيبل، هنا الزرع او الاوبجكت بتاع الزرع تاني بيرجع يظهر معاك. طيب تمام جدا. طيب ده هنا بقى، طب هنا بقى نخش بقى على الخصائص بقى اللي هي الايه، ازاي ان انت بتكسي، او ان يعني الوظيفه نفسها. يعني مثلا ده بيقول لك 1 دي اللي هو كانك ماشي على خط معين. يعني مثلا لو انا عايز اعمل اكساء لخط، او سبلاينز عموما اللي هو 2 دي، حاجه 2 دي. تمام، او حاجات اللي هي من السبلاينز اللي عندي هنا اهو، اللي هو دي اهي القائمه دي قائمه سبلاينز، هو ده يتماشى معاها ال 1 دي. تمام، بهذا الشكل. فبالتالي انت لو عملت هنا 1 دي هتلاقي كل الكلام ده كله، هتلاقي الجراس بتاعك اختفى. تمام، فاحنا بنتعامل اغلبيه الاشكال بتاعتنا هتتعامل مع ال 1 دي اون سيرفيس، او 1 دي عفوا اون سبلاينز، و 2 دي اون سيرفيس. تمام كده اهو. في عندك 3 دي ان باوندري بوكس، وديت مش هتبقى مستخدمه دايما. تمام كده اهو، هتبقى دايما انت تستخدم ال 1 دي وال 2 دي.
تمام تمام جدا. طيب بالنسبه للراندوم سيدز اللي هو كيفيه، ودي بتبان اكتر مع العشب، عفوا بتبان اكتر مع الشجر، او بتبان اكتر مع المجسمات اللي هي الكبيره مش المجسمات الصغيره زي النجيله اللي هي بتبقى كلها حته واحده، مش هتبقى باينه قوي يعني. بتبدا ان انت تغير الشكل بتاعها، تمام، او مش شكلها يعني عشوائيتها، يعني جاي من اسمها راندوم، عشوائيه الشكل بتاعك. يعني مثلا انا عايز احط مثلا الشجر ارصه بطريقه عشوائيه، وده هيبان اكتر لما هنشتغل على الشجر معانا، هتلاقيه بيظهر معاك في الشكل في الفيو بورد بتاعك اكتر. تمام كده. طيب تمام جدا. دلوقتي كنا بنقول مثلا بخصوص الراندوم سيد اللي هو كانك بتعملها بطريقه عشوائيه، ودي هتظهر اكتر في الشغل اللي هو الشجر او السكيلز الكبيره شويه مش العشب. تمام كده. تمام. كانه بيرص لك الشجر بطريقه عشوائيه على البلان كامل او على الاوبجكت بتاعك كامل اللي انت مختاره. طيب في هنا اهوت بقى حاجه اسمها avoid collisions. تمام كده اهوت، ودي اللي هو كانك بيقول لك يعني ايه تتجنب ان الشجيرات، ودي برضو بتنفع مع الشجر اكتر. تمام. بتتجنب ان الشجر يبقى لازق في بعضه وورقه يبقى لازق في بعضه، او يبقى طالع كده كله جنب بعضه. تمام كده اهوت. فانت وقتها بتعلم على الافويد كوليجن. تمام. وكل ما كانت النسبه كبيره، كل ما كانت النسبه كبيره وكل ما كان الفرق بينهم كان هيبقى واسع. تمام كده اهوت. وكل ما بتصغر المسافه كل ما المسافه بتكون ضيقه اكتر. تمام. كانك بتلغي، يعني مثلا ال100 غير الواحد، ال100 كانها هتلاقي كل مسافه او كل مكان واسع عن التاني. يعني مثلا احنا لو جينا عملنا ريندر مثلا في هذا الفراغ مثلا، او في هذا الحيز مثلا. تمام. حاجه كده صغيره خالص. تمام. هاجي اقول له اعمل لي ريندر. شايفين زي ما حضراتكم كده شايفين العشبه بعيده عن اختها بمسافه، يعني فهمتني ازاي؟ بمسافه لدرجه ان الارض الصخريه كمان باينه، او التربه باينه من من الشغل بتاعنا. تمام كده اهو. طيب فده الكلام ده طبعا ما ينفعش. فانت غالبا انت بتنزلها يعني زي ما بيقولوا كده ايه، بتنزلها بالظبط زي ما هي. يعني انت بتعمل ميرج للنبته بتاعتك او للنجيله بتاعتك، تمام، على البلان او على السيرفس بتاعك، وبتيجي تقول له والله، وبتسيبها تقريبا زي ما هي، الا لو انت عاوز تظبط فيها، يعني فعلا في حاجات فعلا ملفته او شايفها ان هي فعلا داخله في بعض، بس فبالتالي مش هتبان خالص في النجيله. تمام. هي ممكن تبان في الشجر اكتر، وده برضو هنشوفه تاني. طيب هنشوفه بقى لما نيجي ندخل مثلا شجره ولا حاجه. طيب هنا السيرفيس سكاترينج اللي هو عشوائيه او وجود كميه وجود الشغل بتاعك او النجيله بتاعتك على السطح بتاعك. تمام كده. هو حاطط ان حوالي 400 نجيله من كل واحده. تمام. عفوا 400 نبته من كل واحده من الاربعه اللي موجوده عندك. يعني انت اضرب 400 في 4 هيطلع لك الرقم اللي موجود تقريبا في البلان بتاعك. تمام. فده طبعا عدد كبير جدا. تمام. بس هو حاطه عشان خاطر ايه؟ يعني يغطي المساحه بتاعتك. طيب وطبعا بتبقى مكررين، يعني هي مكررين. بيقول لك هنا حاططها في خلال، يعني كل ال 400 دول في المساحه ديت. يعني مثلا في كل مساحه او في كل 39 متر تقريبا بهذا الشكل حاطين 400 ايه نبته من النباتات الموجوده عندنا اللي بتشكل العشب بتاعنا. تمام. تمام جدا. طيب تمام قوي الكلام ده. هنا بيقول لك بقى هنا في مابه. طب المابه دي فايدتها ايه؟ المابه ديت فايدتها مثلا انا عايز اقول له هات لي المابه ديت وليكن مثلا بالشكل ده، وليكن مثلا تشيكر على هيئه ابيض واسود. المهم الخامه بتاعتي تبقى خامه ابيض واسود. تمام. ان انا باجي اقول له ان في المربعات البيضاء هيكون فيه نجيله، في المربعات السوداء مش هيكون فيه نجيله، هيكون فيه الصخر اللي هو التربه بتاعتنا او الارض بتاعتنا اللي هي الرمله او الصخريه ايا كان شكلها. تمام كده اهوت. وهاجي اقول له والله اوكي. تمام كده اهوت. طيب مش طبعا باستثناء بقى ان انت ممكن تاخدها على الماتريال بتاعتك وتبدا ان انت تعدل فيها. فهمتني ازاي؟ يعني مثلا هناخدها مثلا وليكن على حاجه
زي كده، وهاجي اقول له والله اديني هنا اهوت انستنس، تمام، وتبدا ان انت تقعد تغير في شكلها او في التايلنج بتاعها، تمام كده. طيب تمام ممتاز. بس انا مثلا دلوقتي انا اديني ريندر على هذا الشكل مثلا، وليكن مثلا هنا ريجون، وهاجي اقول له والله اديني هنا ريندر عشان خاطر نشوف شكلها هيبقى شكله عامل ازاي. طيب يا شباب، زي ما حضراتكم شايفين كده دلوقتي اهو، ده كده شكل التشيكر بتاعتي. طبعا ده باتجاه البوليجونز، فهو يعتبر عملها بهذا الشكل، تمام، ان هو كل مربعات ما بينهم مربعه بيضاء ومربعه سوداء، بحيث ان هي تبقى بهذا الشكل. برضو كمان اتعملت على المسطحات المرتفعه ديت برضو. دي طريقه عمل اليو في ماب. طيب هنا بقى بيقول لك بعد كده في طريقه ثانيه، بيقول لك ان انت اما تشتغل بالراندوم ديستريبيوشن، او ان انت تشتغل باليو في ماب، ان انت تخليها بقى يعني تعملها مانوال، بدل ما هو يعملها لك يحسبها لك عن طريق الكاونت والبير سكوير، تمام كده اهو. تقول له والله الباترن بتاعي ممكن يبقى جريد، ممكن يبقى راننج جريد، ممكن يبقى هكسجون اللي هو زي كأنه شكل مسدس، تمام، وتبدا ان انت تظبط السبيسنج والجيتر والاوفست بتاعتهم، تمام، زي كانك بتظبط اليو في دبليو ماب بتاعت اللي هو الهايت والويدث واللينس بتاع اليو في ماب العاديه، تمام. ولكن دي انا ما بفضلهاش وبخليها راندوم افضل، تمام، عشان خاطر هو يبقى ايه، يبقى حاسب نفسه بنفسه، يعني ما اوجعش دماغي انا، يعني بمجرد ما احط الاوبجكت بتاعي او النبته بتاعتي او النجيله بتاعتي يرصها لي على طول زي ما هو شايف الطريقه الاصح والاسرع يعني.